ماشي. مش عاوز تردد تردد، هلمه شوية. عاوزه يعني كده ايه. حاضر. ايوه عشان يبقى الصوت ظاهر. حاضر. شوية كده. ادي شوية مية سخنة كده وسكر بسيط، بس مية بتغلي. سكر بسيط نص، وانت وذمتك نص ربع معلقة يعني. افتح ما شاء الله. حاجة فتح الله ولك. لا تبقى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. اشرح صدرك يا سيدي. ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك. يا حبيبي حبيبي يا سيدي. الله يا سيدي. ما شاء الله. الله الله. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. يا عين عليك عليك يا سيدنا. كبير كبير يا أستاذ. عند الأستاذ غيور يا عم. حبيبي يا عم شيخ راضي. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. الله يا الشيخ راضي. الله يا الشيخ. ونخرج له يوم القيامة الله يا سيدي. الله يا أبو. الله يا أبو. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك. يا حبيبي يا حبيبنا يا سيدي. يا حبيبنا عبد الشيخ راضي. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. كبير كبير يا سيدنا والله. الله يا سيدي. الله يا سيدي. لا إله إلا الله. وكل
الله يا مشبع، الله يا سيدنا يا مشبع يا مشبع. الله الله الله. اذكر الله. تعال حبيبي، تعال حبيبي، اللهم صل. كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك. زيدك. الله أكبر، الله يا سيدنا، الله يا سيدنا. اقرأ كتابك يا حبيبي يا حبيبي. يابا يابا على الروحانيات العالية دي. يا أستاذ. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله الله الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. الله أكبر سيدنا، ما شاء الله مش إغراء. ومن ضل فإنما يضل عليها. أبا الشيخ راغب، أبويا حبيبي، الله يا حبيبي، الله على الجمال يا سيدنا الله. ولا تزر وازرة وزر أخرى. لا إله إلا الله. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله يا عم الشيخ راغب، الله يا أستاذ، الله يا أستاذ. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. يا حبيبي يا حبيبي يا سيدي الشيخ راغب. ومن ضل فإنما يضل أبا الشيخ راغب، أبا الشيخ راغب، الله يا أستاذ، الله على الجمال يا أستاذ. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. فتح الله لك سيدنا. الحلاوه دي يا ابو متقصر. افضل ان شاء الله. هناك خالص. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. آيات بينات من الذكر الحكيم أرسلها وجودها وتلاها علينا ذلكم العلم القرآني القارئ العالمي الدولي
فضيلة الإذاعي الشهير الشيخ راغب مصطفى غلوش، نسأل الله أن يمد في عمره ويبارك في حياته يا رب العالمين. الفراش والصوت والضوء الحاج حامد منى محل المرحوم محافظة الغربية. لا العفو العفو العفو. خلاص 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 خلاص. يا ريت معلش انا عارف كلته يلا بقى. انا من الملك انت راح فاهم بس بتضحك انت الفرح بتضحك. قلبك جامد انت بتضحك. قام بتسجيلها لكم وكم أشرف عيسى كفر الزيات. سجلها لكم أشرف عيسى كفر الزيات. أشرف عيسى كفر الزيات. السلام عليكم ورحمة الله.